تا ربي العفو، لا نحس براسي ماشي هي هذيك اليوم. رسول الله رسول الله، الونين ديالي لا يزنزنو بوحدن، والعينين ديالي لا يفرفرو، وراسي ثقيل بحال بيضة وقشره. رسول الله تقول كنت لا نحارب في الليل. يما يما يما، القلب ديالي لا يتزعزع من البلاصة ديالو. ربي السلامة، كلشي لا يدور قبالتي. اش عندك يما لا هضر بوحدك، ياك لاباس؟ والباب مزرقه علاش؟ ما خصنيش العيلة تسوق لي الخبر، انا عيانه. اصبر بنتي الله يرضى عليك، حد ما يبدل عليه. ايوا الصوت ديالك يما لا يسمعني السفلي، جالسة لا توحد ولا تغوث، ياك لاباس؟ شنيتين؟ ما كاين والو العيلة، ما كاين والو. اهبط اهبط قي الكفاتي لا نغلي، كنت لا نوري حال كسوة متلوفه ساعة صيبتا. يا غطب الله يما لا نهضر مع الكساوي. ايوا صافي انا ماشية، ايوا صافي ما انا باش نرد الكفاتيره ونقي لك حتى القهوة، ويلا ما تعطلش باش ما نبردش. لا لا ما نقيش القهوة، نشرب معاك اتاي اليوم. وقيل الكلام اللي قالت لي عايشه هو هذاك. لا لا ما اظن، وقيل القهوة هي اللي نقي لي هذه الدوخه هذه. قلبي يا يما قلبي. نمشي نوالي على طبيب انا دابا قبل ما يوقع لي شي مصيبة يتشفاو فيا العديان. نشوف اختي عايشه هي ضبط معايا للسبيطار ديال الحومه واها. ايه يا الدنيا يا الدنيا، نخاف نتشلل ونبقى في الركنه، ما عندي حتى شكون يهزني. العيلة عندي بقونه، لو كان عندي العزري. ايوا هيدا واها، ما عندك ما دقي. الله يا ربي شحال تعذبت هاد الصيف هذا، الناس كانوا بزاف، دابا عاد شوية شي تحت. ايوا الحمد لله ملي كانوا الناس بزاف، بعدا كان عندك الرواج. لو كنتي انتينا كتجلس في الحانوت وتشوف على السطع كيكون ها تريبورتو جايز من قدامك كيطاطا عليك الودنين، وعاد المواطر وعاد الصداع الطوموبيلات، والناس اللي كيصاصيو، والناس اللي كيجيو يصرعوا، وعاد الناس اللي كيجيو يشريو. اخاي ديالي برد الخطر ديالك شوية، شا كلشي كيفوت. هيا تعادت الصيف صافي مشات، حتى العام اللي ما جينا بينا بنروح ان شاء الله. ودابا ماشي بقاو يجيو عندك غير صحاب الكريدي. ايه هادو كيتفكرونا غير في الشتوى، والو ما كيسخروهم عندي في الصيف، واخا كيكريو الديور ديالهم ويجمعوا الفلاوس والو وتقول. ايوا يلا جلس دفتر. انا باش نجلس دابا فكرتيني ما نقول لك واحد الحاجة. شني انا اختي، ياك ماشي حلامه عاود؟ لا والله ما الحلامه، هادشي هذا بصح. دعالة لا هي اللي كانت كتلعب معايا بيسو في الحومه ملي كنا باقي صغارين. هي شكون هي عاود؟ وعدي انا كنسيتي هي اللي معها كانت موظفة في البريد وباباها في هولندا. ايه عقلت عليها عقلت عليها، قولي لي عرات معايا في الثانوي. ايه الجاره ديالنا القديمة، اش عندها مسكينه، ياك لاباس وعلى شي حاجة ولا؟ لا ولكن مزيان. اش غنقول لك يا سليمان، رجعت ممثلة، شفتها في ديك المسلسل اللي جاز في رمضان. ايوا شنو فيها، دبرت على راسها كيفاش عملت باش وصلت للتمثيل؟ غيكون غير شبهت لك اختي من ديك الساعة دابا غيكون تبدلات، كيفاش غنبقى عاقلة عليها؟ لا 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 هي لا يا ودي ما يخفاش عليا الوجه ديالها مسكينه، باغي كنعقل عليها من الصغر. وزيدون انا اليوم باش نطلع عند تطوان غنمشي نشوف صاحبتي حفصة، هي اللي معايا عندها ال contact معاها، ونمشيو حتى للدار ديالها. ايوا علاش هاد التمارة كاملة؟ اش من حياة فيك اختي؟ الله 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 كنخبع يا سليمان كنخبع. ايه يا ودي انا عارفه القصة ديالك مع هاد الحب، باش نمشي نشوفها واش مجوجه ولا لا باش نخطبها لك يا الزغبي. الله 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 اش كتقول اختي، اش كتقول؟ الله يهديك الله يهديك، ديشي كان غير في الوقت ديال المراهقة والوقت ديال القراية، انا ما بيني وبين المراة والو. السيدة غتكون مجوجه وغيكون عندها العيال، اصلا هي شرفات. والله يا سليمان حتى نخطبها لك الا ما كانتش مجوجه، ها هي يديها مني صحيحه. انا تعطلت اختي غنمشي للحانوت. كتعيب زعما سليمان، ايه يا ودي زعما كنحشم. وصافي انا باش نطلع دابا فالنسيانا ونمشي عند حفصة ونجوزو عندها للدار، العشية يكون عندك الخبار. عليكم السلام بنتي، زيد تفضل. الا خاصك تنقل مشي قسم والو بنتي، الاقسام كلشي عامرين. الا جيتي على ورقة الدخول مشي جيب ولي الامر. حنا المؤسسة ديالنا معروفة بالصرامه، ما عندنا شي خيطي بيطي. خصكم تعرفوا بان المدرسة ديالنا واحدة من مدارس الرياله اللي العالم كامل اللي يحاول يقي حاله ويجيو يزوروها كل مرة. السويد وفنلندا والنرويج كلشي لا يجيو يزوروها. إيه اسمح لي نسقسيك وها انا ما بقيتش الا نقرا هنا، المدير قريب فاينو. الا انقطعتي يا بنتي على الدراسة عندك العمل باش ترجع. المدير القديم صيفطنا للجبل، مشى المدرسة واحدة اخرى على قدو. انا دابا هو المدير الجديد. زيد تفضل، شنو الطلب ديالك؟ حتى نكون انا حمقى عاد ندور هنا هذا المدرسة. إيه غضب الله. اهضر بنتي بصوت مرتفع باش يسمعك الجميع. انا ربي خلقني هيدا، الصوت ديالي ضعيف. قلت لك انا استاذ، انا خصني شهادة المغادرة. شهادة المغادرة علاش يا بنتي؟ باقي عندك الامل، انت باقا صغيرة باينة فيك، دور تقرا. لا الاستاذ انا خصني نقي التكوين. تبارك الله ما شاء الله، مزيانه بنت، المستقبل هو في التكوين. اش من تكوين باش نعمل؟ واش اللي تابعنا المؤسسة ديالنا ولا شي تكوين في شي مكان اخر؟ لا ماشي هنايا، ديك الجمعية اللي حلت جديدة تحت وديك المدرسة الجديدة. واخا بنتي، شهادة المغادرة ديالك باش تكون موجودة غدا ان شاء الله في العشية. شنو اللي اسمو النسب ديالك والرقم ديال القسم والنمرة ديالك اللي كانوا عاطيناك؟ الاسم ديالي فاطمة بنت حيدر، والرقم ديالي ما نعقلش عليها الاستاذ، ولكن كنت لا نقرا في الثالثة ثانوي. ايوا وإذا هيداك ما عقلاش على الرقم ديالك خصك اكثر من سيمانه باش نفتشوا لك على الملف ديالك القديم ونعطيوك شهادة المغادرة. ايوا هذه هي مدرسة الرياضة. ايه يا الخوي الخاوي باش نستنى على سيمانة. ما نسمحلكش يا علي سلطان في مدرسة الرياضة، بما أنه انت كنتي تلميذة هنايا خصك تحترم الموقع والمؤسسة. ايوا فوقاش ندور موراها؟ ايوا خلي رقم التليفون ديالك عند الحارس العام وملي تكون واجدة ديك الساعة نتصلوا بك. ايوا هاي.